بسم الله الرحمن الرحيم. طلابي ومتابعين الأعزاء، وحشتوني وأهلا وسهلا بكم مرة تاني، وما زلنا مع البارتس اوف سبيتش، وهنتكلم عن البروبوزيشنز برضو مرة تاني. خدنا الحصة اللي فاتت prepositions of time، وهنتكلم دلوقتي عن البروبوزيشنز of place. لو انتوا فاكرين خدنا في البروبوزيشنز اوف تايم حروف الجر الخاصة بالمكان، حروف الجر in on at، واتكلمنا عن استخداماتهم مع الوقت او الزمن. ودلوقتي هنتكلم عن نفس حروف الجر مع المكان. in بمعنى في، in بمعنى في. لما اقولك مثلا the pen is in the bucket، the pen is in the bucket. in يعني بداخل أو في. on بمعنى على. لما أقول لك the pen is on the paper، on the paper يعني على الورقة. يبقى in بمعنى في أو داخل شيء، on بمعنى على أو فوق الشيء. at بستخدمها مع الأماكن بمعنى في. at school في المدرسة. at the door مثلا يعني على الباب. نقول مثال مثلا I will meet you at the door of the school، سوف أقابلك على باب المدرسة أو أمام باب المدرسة. يبقى بستخدم حرف الجر in بمعنى داخل أو في، بستخدم حرف الجر on بمعنى على أو فوق الشيء. at بستخدمها مع الأماكن. نقول مثال لما أقول لك مثلا there is a book in my bag، in my bag يعني يوجد كتاب في حقيبتي. in هنا بمعنى في أو بداخل. لما أقول لك there are some pens on the paper، on the paper يوجد بعض الأقلام على الورقة. يبقى on هنا بمعنى على. لما أقول لك مثلا we will meet at school، سوف نتقابل في المدرسة. يبقى النهاردة اتكلمنا عن حروف الجر الخاصة بالمكان اللي هي in on and at. in بمعنى داخل أو في، on بمعنى على، at بمعنى في. بتيجي قلنا مع الأماكن العامة، وبستخدمها للحديث عن نقطة معينة. بقولك at the door مثلا يعني أمام الباب أو على الباب. أتمنى أن تكونوا استفدتوا من هذه الحصة، وما تنسوش لايك ومشاركة لكي تصل القناة إلى متابعين أكثر ليستفيدوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.